الكبيدات ديالي الزوينين الغزالين الحباب ديالي اللي كنموت عليهم. مرحبا بكم معايا عاوتاني في vlog جديد، ودائما منطقة الشمال. ديما رحنا باقيين في الشمال ديال المغرب، وبالضبط بالضبط بالضبط حنا دابا الان في منطقة اقشور. مرحبا بكم، ما تمشيو فين، بقاو معنا. حبابي الغزالين الزوينين، مرحبا بكم مرحبا بكم في منطقة أقشور وديما في الشمال. كيف ما قلت لكم حنا دابا حاليا كنتمشاو في الشمال. مرحبا بكم في بلاصة اللي هي أجمل من الجمال، رائعة لا من ناحية الطبيعة ولا الماء. مرحبا بكم، ما تمشيو فين، بقاو معنا يلا. باقي غاديين في الطريق وطالعين مع الوادي ان شاء الله، غادي نطلعوا لراس الجبل وحنا غاديين لواحد القنطرة اللي كيسميوها قنطرة ربي. خليكم معانا. مرحبا بكم اقشور ديما في الشمال. ديالي الزوينين الغزالين، هنا وصلنا لقنطرة ربي ولا قنطرة سيدي ربي كيف ما كيسميوها. واحد القنطرة اللي هي كتجمع بين جوج الجبال، واحد الممر جمع بين جوج الجبال كيسميوها قنطرة ربي، اكيد منطقة أقشور. بقاو معنا ما تمشيو فين، حنا باقي غادي ندخلو لداخل نشوفو شنو كاين. احنا جينا طلعنا قنطرة ربي، كيف ما كتشوفوا منظر رائع، يعني ممكن كيف ما كنقول لكم ديما على بلادنا الزوينة انكم تجيو نتوما وليداتكم، نتوما العائلة، تجيو تشربوا قهوة هنايا. كاينين الناس بزاف كيصايبوا طويجنات، كيديروا الماكلة هنايا، ممكن انكم تباتوا لانه كاين des chambres، كاينين des hôtels، كاينين des auberges، يعني ممكن تجيو اما النهار كامل او لا تباتوا او لا تقعدوا يومين ولا 3 ايام على حسب الذوق ديالكم. Alors نخليكم مع المنظر الجميل ديال قنطرة ربي.